أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا إخوانا دايركم تشيروا الفيديو ده عشان يصل ناس الدعم السريع. أنا والله شوف ما بحبكم ولا بدوركم ولا بريدكم وبكرهكم والله العظيم، أقسم بالله أكرهكم أكثر من أي حاجة في الدنيا دي. والفيديو ده لكن ليكم انتوا، وأنا أكثر من 100 فيديو عامله للجيش، بس للجيش، وأنا ناصر الجيش لما أموت. لكن بس داير أقول لكم حاجة، انتوا ناس قحط ديل انتوا بتموتوا كل يوم، بتموتوا منكم بالآلاف، كان ما بالآلاف بالمئات والله يوميا، في الخرطوم وفي الجزيرة وفي دارفور وفي السودان كله. فحصل يوم سمعت واحد من ناس القحط ديل مات ولا دخل مستشفى ولا بقى عيان ولا جاته حاجة، لا. فانتوا بتموتوا وهم حيجوا دايرك عشان حيجوا على الكراسي هم، وبعد ذاك هيبيعوكم لانكم انتوا قتلتوا الناس ونهبتوا الناس وغتصبتوا النساء. فخليكم ناس عندكم مخ، ما انا عارف انتوا عندكم مخ والله، وكلامي ده هيخش بالاذان دي ويطلع بالاذان الثاني. لكن والله نصيحة لكم لله، عشان يجي يوم القيامة الواحد لما يكون نصح ادى النصيحة. فالكلام ده لو انتوا عندكم مخ بيمشي فيكم. قحط، ناس قحط حمدوك وناس خالد سيدك وياسر عرمان والجماعة الشلة دي كلهم مرتاحين في فنادق، بياخدوا قروش بالملايين. انتوا ما قاعد تاخدوا اي حاجة، ميتينكم طالع في السخانة بتاعت السودان دي، وجعانين وعطشانين وحتموتوا، والمتزوج حيرمل اطفاله. فزي ما بيقولوا الخير تجقلب والشكر ليه حمال. انتوا تموتوا والقحات دايرين يمسكوا الحكم هم، وفي النهاية حيسلموكم للمحكمة الجنائية، لأنه انتوا اللي عملتوا الحاجات دي. هم حيقولوا نحن ما عملنا أي حاجة ولا عملنا لكم أي شيء ولا قلنا لكم تعملوا كده، نحن بريئين منكم. في النهاية يا إخوان الفيديو ده وصلوا للقحات، وصلوا للجنجويد، عليكم الله، الله بيسألكم. السلام عليكم ورحمة الله.